اهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من الملكي مع مينا. النهاردة بإذن الله هنعمل حلقة خاصة على السوبر المصري. هنتكلم على الاربع فرق المشاركة، هنتكلم على نقاط القوة والضعف لكل فريق، وهنتكلم على النسبة المتوقعة ان الفريق ده ياخد بيها البطولة من وجهة نظرنا، واخيرا كده هنعمل تشبيه كده لكل فريق بنوع سيارات معين يدل على الفريق ده. نتمنى نشوف بإذن الله في تعليقات حضراتكم هل كنا موفقين لاختيار تشبيه نوع السيارة لكل فريق، وهل كنا موفقين في عرض النسب المئوية ونقاط القوة والضعف. انتظر تعليقات حضراتكم على النقاط دي. يلا بينا سريعا نبتدي الفيديو. هنبدأ مع حضراتكم مع نادي سيراميكا كليوباترا. نادي سيراميكا شارك السنة اللي فاتت في السوبر المصري واحتل المركز الرابع، كان تواجه مع النادي الأهلي، والنادي الأهلي استطاع أن يفوز بهدف في الدقيقة 94. نادي سيراميكا قدر أن هو يصمد قدام النادي الأهلي 94 دقيقة، قدم ماتش جيد جدا. كمان نادي سيراميكا قدم أداء كويس جدا في الدوري المصري، استطاع أنه يحتل المركز الثامن في الدوري، مركز ممتاز. كمان استطاع ان هو يفوز بكاس الرابطه، وبناء عليه هو حاليا متواجد في السوبر المصري. لما نيجي نقول ايه نقط القوه او ايه المزايا اللي عند نادي سيراميكا، هنقول ان اولا عنده مدير فني قوي جدا هو الكابتن ايمن الرمادي. لما نيجي نبص على المجموعه اللي كانت موجوده السنه اللي فاتت واللي استطاع ان نادي سيراميكا يحافظ عليها تمتد معاه لغايه السنه دي، هتلاقي عنده حارس كبير زي الكابتن محمد بسام، عنده لاعبين في خط الدفاع ممتازين جدا زي سعد سمير، زي رجب نبيل، زي بيكهام. في خط المنتصف استطاع ان هو يحافظ على قندوسي. على مستوى الهجوم عنده لعيبه ممتازه زي بالحاج وزي جون إبوكا. كمان الميزه الثانيه اللي عند نادي سيراميكا انه استطاع الفتره دي ان هو يتعاقد مع مجموعه كبيره من اللاعبين، والكواليتي بتاعهم قوي جدا. مجموعه تتراوح من 16 ل 18 لاعب، الكواليتي بتاعهم قويه جدا. 5 منهم من بيراميدز، منهم لعيبه زي فخر لقاي، زي اسلام عيسى، زي محمود زلاكا. على مستوى خط الوسط والهجوم تعاقد مع 3 لاعبين من النادي الاهلي. صحيح هم لعيبه شبان، بس برضو كنا هم طالعين من النادي الاهلي، فالتاسيس بتاعهم بيبقى المفروض ان هو كويس، واستطاعوا ان هم يتعاقدوا مع 2 لعيبه اجانب. لما تدخل المجموعه الجديده دي الكواليتي دي مع المجموعه السابقه ويحصل تجانس ما بينهم، اعتقد ان احنا هنشوف فرقه قويه ممكن تحتل مركز متقدم، يعني ممكن توصل للمركز الخامس في جدول ترتيب الدوري السنة اللي جاية. فدي نقط قوة كبيرة جدا لنادي سيراميكا. ممكن نقول نقطة ضعف اللي عند نادي سيراميكا انه هو نادي مش جماهيري، هو ما عندوش يعني قاعدة جماهيرية يستند عليها في الماتشات تديله الحافز للعيبة. ما عندوش الحتة النفسية قدام النادي الاهلي، لان مواجهات النادي الاهلي مع نادي سيراميكا، النادي الاهلي دايما بيتفوق على نادي سيراميكا من حيث النتيجة. كمان عنصر التجانس، صحيح هو نادي سيراميكا استطاع ان هو يضم مجموعة من اللاعبين، لكن حاليا لسه يمكن ما لعبوش مع بعض ماتشات رسمية عشان تقدر تقول ان المجموعة دي الجديدة دخلت مع المجموعة القديمة وحصل تجانس في الفرقة. كمان الفرقة ما لعبتش ماتشات من شهر 8 بشكل رسمي، فبرضو الموضوع ده ممكن يأثر على لياقة اللاعبين ومدى تنفيذهم للتكتيك بتاع كابتن ايمن الرمادي. اخيرا انا بشبه نادي سيراميكا كليوباترا قبل التدعيمات بماركة تويوتا، اللي هو العربيه الاعتماديه او الفريق اللي هو ما بيصرفش كتير وفي نفس الوقت بيديك اداء كويس وبيوصلك يعني للهدف المرجو منه، بيقدر يحقق بطولات بدون ما يصرف مبالغ كبيره. اعتقد بعد يعني التدعيمات اللي هي وصلت للفريق عن طريق مجموعه اللاعبين الكبيره، فانا هرقي الماركه من تويوتا للكزس اللي هي الفئه اللكجري شويه من التويوتا، بناء على الصرف اللي حصل في الفتره اللي فاتت والتعاقد مع مجموعه كبيره من اللاعبين عن طريق نادي بيراميدز والنادي الاهلي واللعيبه المحترفه. من وجهه نظري الشخصيه نادي سيراميكا
اعتقد نسبة فوزه بالبطولة دي ممكن توصل نسبة 10%. يعني على الورق يعتبر هو الحلقة الأضعف ما بين الثلاثة الكبار بعدين، لكن هو نادي قوي جدا ومعاه مدرب كويس جدا دعم بشكل كويس. اعتقد ان هو ممكن يعمل مفاجأة وياخد البطولة، بس اعتقد ان النسبة في حدود حوالي 10%. النادي الثاني اللي هنتكلم عليه هو نادي بيراميدز. طبعا نادي بيراميدز بيدخل السوبر المصري من بوابة فوزه بالبطولة الأولى ليه، وهي بطولة كاس مصر. نادي بيراميدز اعتقد ان هو كان عامل زي العربية اللي بطاريتها نايمة، فانت بتديها زقة العربية بعدين بتقوم يعني. فاعتقد ان الدفعة اللي خدها نادي بيراميدز عن طريق ان هو يحصد اول لقب ليه هتخليه ياخد على موضوع البطولات، وانه يحصد المزيد من البطولات في الفترة القادمة، وخصوصا انه يمتلك سكواد مرعب. يعني بيراميدز هو الفريق الاكثر تكاملا في الدوري المصري، مجموعة رائعة من اللاعبين في كل المراكز، بداية من حراسة المرمى ولغاية المهاجم الصريح وبالبدلة بتوعهم كمان. يعني أحمد الشناوي عنده أحسن باك يمين في مصر بيلعب حاليا وهو الشيبي. الباك الشمال الأساسي لمنتخب مصر هو محمد حمدي. قلوب الدفاع ممتازين جدا، جلال، علي جبر. في خط الوسط عنده لعيبة مرعبة، بلاتي توريه ووليد الكارتي ومهند لاشين وأحمد توفيق. على مستوى الأجنحة والتدعيمات كمان اللي حصلت في الخط الهجومي، سواء رمضان صبحي، محمد عادل، مصطفى فتحي. على مستوى الهجوم كل الخطوط بيراميدز عنده لعيبه اساسيين، وعنده صف تاني، وفي بعض المراكز عنده صف ثالث كمان. فهو من حيث السكواد هو اقوى سكواد. عنده مدير فني كويس بيلعب كرة حلوه، ابتدى يحسن من اداء نادي بيراميدز، وحصد معاهم برضو البطوله الاولى اللي بنقول ان هي اعتقد هتدي دفعه كبيره جدا لنادي بيراميدز. نادي بيراميدز هيصطدم بنادي الزمالك، ولما نيجي نقيم كده الموضوع هنتلاقى ان نادي بيراميدز عنده نقط سلبيه ونقط ايجابيه. النقط السلبيه برضو ان هو ما عندوش ظهير جماهيري قوي يقدر يعتمد عليه في الماتشات. تاني حاجه النقطه النفسيه برضو، ان الزمالك شويه كعبه اعلى على بيراميدز. ساعات الزمالك كان بيبقى مش هو احسن حاجه من الناحيه الفنيه او من حيث السكواد، ومع ذلك برضو بيقدر يفوز على نادي بيراميدز. فدول النقطتين اللي نقدر نقول ان مش في صالح نادي بيراميدز في المواجهه المباشره مع نادي الزمالك. ما عدا ذلك فهو افضل في السكواد. كمان من ناحيه القوه الماليه، طبعا نادي بيراميدز بيصرف بطريقه كبيره جدا على اللاعبين، مفيش لا مستحقات متاخره ولا حاجه. كمان قدر ان هو يعمل لهم معسكر قوي في تركيا. الاستقرار الاداري كاداره لنادي بيراميدز موفره اكيد دعم قوي للاعبين. النقطه الثالثه برضو اللي في صالح نادي بيراميدز ان هو ما عندوش حته الضغط من الخساره، انه لما بيخسر اي بطوله ما فيش مشكله بالنسبه له، ما فيش ضغط جماهيري عليه. حتى قرارات الاداره عندهم هاديه شويه في موضوع ان الفريق يخسر بطوله، فحكايه الضغط ما بعد الخساره دي مش موجوده عنده. نادي بيراميدز طبعا نادي مرشح فوق العاده دايما ان هو يحصد البطولات. زي ما بقول لحضراتكم برضو، حكايه انك تاخد اول بطوله دي تدي دفعه وزقه للفرقه ان هي تقدر تحقق مزيد من البطولات. يعني اعتقد ان نسبه ان نادي بيراميدز يحقق البطوله دي توصل الى نسبه 30%. انا بشوف ان نادي بيراميدز هو النادي الاكثر تكاملا والنادي اللي فيه صرف كتير، نادي ممتاز بصراحه. انا هشبهه بسيارات الرولز رايس، دايما بتتلاقى فيها الكماليات والحاجات اللي انت عايزها. يعني انت اللي انت عايزه بتاخده، اللعيب اللي انت عايزه انا هجيبه لك، ما عنديش مشكله من الناحيه الماليه في ان اوفر لك اللي انت عايزه. فانا هدي لنادي بيراميدز ماركه رولز رايس. الفريق الثالث اللي هنتكلم عليه النهارده هو طبعا النادي الاهلي. النادي الاهلي هو حامل لقب البطوله، وهو داخل بطوله السوبر المصري السنه دي باعتباره هو بطل الدوري. النادي الاهلي السنه دي اعتقد السكواد اللي داخل بيه سكواد منقوص الى هذه اللحظه. النادي الاهلي خرج منه مجموعه من اللعيبه ما جاش ليها بدله، زي اليو ديانج وزي عبد القادر. ما اعتقدش ان الاهلي قدر يوفر بديل قوي للاثنين اللي خرجوا دول، اضافه الى ان النادي الاهلي الى هذه اللحظه ما قدرش يدعم خط الهجوم عنده. هو بس وسام اللي بيلعب. كهربا اعتقد ان هو مستواه بعيد على ان هو يبقى حتى البديل المناسب لوسام. في مجموعه من اللعيبه خرجوا
خرجت زي محمد عبد المنعم، ولعيب مصاب زي علي معلول. تم التعاقد مع لعيبه كواليتي بتاعتهم عالي زي اشرف داري او زي يحيى عطية الله، ولكن اللاعبين دول لسه ما دخلوش في فورمه اللعب. يعني اشرف داري تقريبا ما لعبش لسه مع النادي الاهلي، يحيى عطية الله يعني لعب ماتش كويس، لعب ماتش وحش. فحاليا في ظل الظروف اللي موجوده النادي الاهلي مش داخل بالسكواد المطلوب انه يدخل بيه، في كذا نقطه ضعف في التبديلات، لكن الشكل الاساسي للنادي الاهلي اعتقد مقبول. يعني غالبا هيدخل بنفس المجموعه اللي لعبت ماتش نادي الزمالك في النهائي السوبر الافريقي اللي خسره النادي الاهلي، باستثناء انه غالبا هينزل اشرف داري بدلا من ياسر ابراهيم. دي اعتقد التشكيل، يعني دي التشكيله اللي هيتشال منها لاعب وهينزل اشرف داري. ما اعتقدش ان هيبقى فيه تغيير تاني في السكواد الاساسي، لكن المشكله في النادي الاهلي في البدلاء، هو ما عندوش بدلاء حاليا يقدروا يشيلوا الفرقه. فنقطه اللاعبين لا لسه شويه عليها علامه استفهام عند اداره النادي الاهلي وسكواد النادي الاهلي. نتكلم على النقاط الايجابيه والنقاط السلبيه للنادي الاهلي. النقطه السلبيه الاولى احنا قلناها ان السكواد حاليا مش مكتمل. النقطه السلبيه الثانيه ان الخساره عاده بتجيب خساره، وده اللي حصل مع النادي الاهلي، انه لما خسر بطوله السوبر الافريقي ابتدى يدخل في خسائر تانية، من ناحيه ان تم تغيير جهاز المعاون للمدير الفني، وتم ظهور بعض المشاكل الكبيره في لجنه التعاقدات للنادي الاهلي، فعملت دربكه وعملت رد فعل قوي جدا ما بعد الخساره. النقطه اللي مش موجوده عند بيراميدز ان هم لما بيخسروا ما فيش مشكله، لا النادي الاهلي الموضوع كان العكس تماما. لما حصلت الخساره حصلت ردود فعل عنيفه وكبيره جدا، وضعت ضغط على الجهاز الفني ووضعت ضغط على اللاعبين بالتبعيه. كمان المباراه اللي هم هيلعبوها هي مباراه فيها شيء من الخدعه. انت هتقابل المفروض الحلقه الاضعف وهو نادي سيراميكا، فانت من المفترض انك تفوز، وان ده الطبيعي، وان الماتش المفروض ان هو يبان ان هو سهل، في حين ان نادي سيراميكا المره دي عامل تدعيمات قويه جدا جوه فرقته، وواخد من فرق قويه زي نادي بيراميدز، وواخد من النادي الاهلي، وجايب لعيبه محترفه، واوريدي السكواد اللي عنده سكواد قوي. يعني المجموعه اللي موجوده عنده قويه، ودعم بمجموعه تاني قويه. فانت بتلعب فرقه الناس كلها متوقعه انك هتكسبها، في حين ان الماتش فعلا صعب. اعتقد ان النادي الاهلي لازم يدخل في حاله ذهنيه قويه جدا علشان يقدر يكسب سيراميكا في الوقت ده. لو النادي الاهلي دخل بيفكر في الماتش الثاني، او بيفكر في ان انا عايز اخلص حقي من نادي الزمالك، باعتبار ان نادي الزمالك برضه هو المرشح الاقرب للوصول الى النهائي، وانا المرشح الاقرب بان انا افوز الماتش ده، فانا هغلب الزمالك في النهائي وابقى خدت بطاري يعني من السوبر الافريقي. الموضوع ده كارثه. لو الاهلي دخل بالتفكير ده انا اعتقد ان الاهلي هيخسر قولا واحدا. يعني لو ما ركزش في الماتش ده على انه يكسبه بغض النظر عن هيقابل مين بعدين، هيدخل يخسر الماتش ده، لان نادي سيراميكا هيدخل مركز تماما. كابتن ايمن الرمادي ممتاز جدا وبيحضر للماتشات الكبيره بشكل كويس جدا. النقطه الوحيده بس نقطه التجانس، هو لو عرف يظبطها والنادي الاهلي ما دخلش مركز، النادي الاهلي هيلعب على الثالث والرابع، مش هيكمل يعني. فلازم النادي الاهلي يدخل مركز بنسبه كبيره جدا ان هو انا هلعب الماتش ده وبعدين هشوف مين هيقابلني بعدين يعني. كمان النقطه السلبيه الثالثه او الرابعه، جمهور النادي الاهلي بيضع دايما ضغط كبير جدا على اللعيبه في حاله الخساره، وده اللي حصل ما بعد خساره السوبر الافريقي. كمان النادي الاهلي جماهيره جوه الماتش ما بتصبرش على اللاعبين. يعني ممكن في حاله ما اذا النادي الاهلي تلقى هدف من نادي سيراميكا وصلنا مثلا الدقيقه 80، ممكن تلاقي ان الجماهير بتاعته بتضغط على اللعيبه بشكل عكسي. فعنصر الجماهير اي نعم بيدي، يعني هو عيب وميزه. انا كنت هقوله على اساس ان هو العيب الرابع واول ميزه للنادي الاهلي، ان الجماهير لو في حاله انك انت خسران وفي ظل انك انت خسران السوبر الافريقي هتضغط عليك بشكل عكسي، في حال ما انت مش متقدم في النتيجه، خسران وصلت لقرب نهايه الماتش مثلا. على الناحيه المغايره برضو النادي الاهلي بيستفيد من جماهيره ان هم بيدوا له دفعه معنويه كبيره جدا اثناء الماتشات، تشجيع، وان هم بيحفزوا اللعيبه على ان هم يأدوا يعني كل اللي عندهم. طبعا كمان النادي الاهلي النقطه الثانيه اللي في صفه النقطه التاريخيه والنقطه النفسيه، ان هو من الناحيه النفسيه من الناحيه التاريخيه هو اعلى من نادي سيراميكا بكتير. النقطه كمان في صالح النادي الاهلي ان النادي الاهلي رجليه في الملعب. النادي الاهلي لعب في دور ال 32 في دوري ابطال افريقيا، ولعب مباراه السوبر الافريقي امام نادي الزمالك، فرجليه في اللعب. بالنسبه لنادي سيراميكا لا، النادي سيراميكا ليه دلوقتي حوالي شهرين ما بيلعبش مباريات رسميه، فالنقطه الجاهزيه
المفروض والتجانس ما بين اللاعبين موجود عند النادي الاهلي بشكل قوي. النادي الاهلي انا برضو برشحه بنسبه متساويه مع بيراميدز والزمالك بنسبه 30%، على الرغم من زي ما بقول ان هو مش السكواد الاقوى، وان داخل منقوص بمراكز كتيره ما فيهاش بدلاء بالكفاءه الكامله، لكن برضو يظل النادي الاهلي قوي جدا ويقدر ان هو يحصد اللقب. انا هشبه النادي الاهلي بماركه فيراري، نظرا لان النادي الاهلي طبعا على مستوى السرعه والارتدادات سريع جدا، بيعمل حكايه الارتداد من الدفاع للهجوم بشكل قوي جدا، وبرضه نظرا لجوده السكواد والقوه الماليه عند النادي الاهلي فلازم يتحط فرانك العربيات الفارهه والسريعه يعني. فانا اعتقد اني برشح له ان هو يبقى تحت ماركه فيراري. مسك الختام طبعا مع النادي الملكي نادي الزمالك. نادي الزمالك داخل البطوله بالكارت الذهبي، ولكن نادي الزمالك حاليا هو بطل ابطال القاره، استطاع انه يفوز على النادي الاهلي في السوبر الافريقي، وكمان استطاع انه يحصل على لقب الكونفدراليه الافريقيه. نادي الزمالك حاليا السكواد بتاعه قوي جدا، صحيح في بعض النواقص في بعض المراكز اللي المفروض يتم التعاقد مع بعض اللعيبه فيها، ولكن بحاله السكواد ده برضه هو افضل حتى من سكواد النادي الاهلي. انا من وجهه نظري ان حظوظ نادي الزمالك افضل. يمكن النقطه الوحيده او المشكله الوحيده او السلبيه الوحيده الموجوده عند نادي الزمالك هي حاليا الاصابات. اصابه الونش لسه طبعا مأثره. الزمالك الحمد لله قدر ان هو يتعاقد مع مدافع واعد اجنبي تحت السن وتم ضمه للقائمه، والحمد لله. طبعا في ماتش النادي الاهلي ما حسيناش بوجود اي مشكله في الناحيه الدفاعيه، في وجود المسلوسي وحسام عبد المجيد ادوا ماتش اكثر من رائع. المشكله اللي تصدرت لنادي الزمالك حاليا هي اصابه دونجا. هي دي المشكله حاليا، انك انت عاوز تعوض لاعب رقم 6 ما عندكش بديل قوي ليه. يعني زياد كمال انا مش بشوف ان هو في نفس مستوى دونجا. محمد شحاته مش مركزه قوي، بيلعب اكتر 8 محمد شحاته، وشويه بينسى نفسه في انه بيضغط من قدام. المفروض مركز 6 بيرسى شويه على الكوره ويبقى تحركاته محسوبه. في محمد حمدي اللاعب الجديد اللي هو اساسا متعاقدين معاه على انه هو باك شمال، برضه لعب 6 قبل كده في انبي، فممكن يكفر. يعني هم الثلاثه دول اعتقد اللي بيختار حاليا منهم كابتن جوزيه جوميز لاعب يدخل ان هو يغطي مركز رقم 6 في نادي الزمالك. ربنا يوفقه في اختيار اللاعب المناسب يعني في النقطه دي، علشان يقدر يوفق ويكمل التجانس بتاع الفرقه، ونقدر ان شاء الله نعدي لنقطه بيراميدز. طبعا الدعم الاكبر لنادي الزمالك هو جمهور نادي الزمالك. عنصر الجمهور بيدي دفعه معنويه كبيره للعيبه. جمهور نادي الزمالك دايما بيشجع الماتش كله وبيحاول يحفز اللعيبه على ان هم يطلعوا اكتر ما عندهم. كمان حاجه مهمه جدا، جمهور نادي الزمالك عاده ما بيهاجمش الفرقه بتاعته حتى لو خسرانه لغايه اخر دقيقه. الموضوع ده مش موجود في جماهير نادي الزمالك، دايما بيبقى هو بس داعم للفرقه، بيساعد الفرقه، بيشجع الفرقه، فده نقطه ايجابيه كبيره جدا. النقطه الثانيه ان السوبر المصري جاء بعد توقف دولي، ما جاش مباشره بعد السوبر الافريقي. انا دايما بخاف من نادي الزمالك لما بيحقق بطوله كبيره، لما بيحقق بطوله بيدخل في حاله نشوه كده، وبيدخل الماتش اللي بعده في مرحله عدم اتزان بقى بيخسر. الحمد لله ان الموضوع ده حصل في فاصل المره دي، بان كان في توقف دولي، وان في لعيبه راحت منتخباتها او لعيبه راحت المنتخب الوطني المصري، فالفاصله دي عملت فاصله في الاحتفالات. فانا اعتقد ان الزمالك هيدخل برضه في حاله اتزان كبيره جدا، مش متاثر غير بان الفوز بالسوبر الافريقي مديله عنصر الثقه. يعني حكايه انك انت تبقى مغلوب من النادي الاهلي 1 وترجع في النتيجه وذهنيا تدخل في الماتش بالطريقه دي، وانك تكسب بضربات الترجيح، وخصوصا بعد ضربه الجزاء المثيره للجدل اللي اتحسبها الحكم الليبي اللي خلت لعيبه الزمالك شويه يخرجوا عن تركيزهم. فهو عشان يرجع بتركيزه تاني ويعوض في النتيجه ويدخل بركز ضربات الجزاء ويكسب بضربات الترجيح الماتش، فده ادى ثقه كبيره لنادي الزمالك. وفي نفس الوقت حصل فصل في النشوه بتاعه الفرحه ما بين السوبر الافريقي والسوبر المصري. طبعا الزمالك كمان عنده موضوع الاستمراريه في اللعب، ان هو رجله في الماتشات، استطاع ان هو يعدي دور ال 32 في الكونفدراليه الافريقيه، توج ببطل ابطال القاره بالسوبر الافريقي على حساب النادي الاهلي، قدم ماتش اكثر من رائع. الثقه في النفس في اللعيبه ابتدت تبقى اقوى، ابتدت تجرب اللعيبه اللي انت لسه جايبها جديد زي بنتايك يدي مردود رائع جدا. كمان عندك مشلاك في الفتره اللي نزل فيها عمل شغل اكثر من رائع. اطمنت على خط الدفاع اللي كان فيه بعض الناس بتشكك فيه، فاستمراريه
استمرارية اللعب والمكسب بيجيب مكسب، فدي نقطة إيجابية كبيرة جدا لنادي الزمالك، خلته نفسيا وقدام الناس أنا أعتقد إن هو المرشح الأقرب للفوز باللقب، على الرغم إن أنا برضو بديله نسبة 30% من إن هو يقدر يحقق اللقب السوبر المصري. أخيرا أنا هدي نادي الزمالك ماركة سيارات لامبورجيني. نادي الزمالك نظرا لقوة الفريق حاليا وللتحكم الكبير في الكورة وفي الجمالية الكبيرة في الأداء، إضافة إلى سرعة الفريق في التحولات والارتدادات، فأعتقد أن الماركة المناسبة ليه حاليا هي ماركة لامبورجيني، وخصوصا أن هي دايما الصراع الأزلي والأبدي ما بين السيارات الفئة الفارهة ما بين لامبورجيني وفراري. وأنا بيستحضرنا دايما المنظر اللي هو في فيلم أجنبي بخصوص ماركة فراري وماركة لامبورجيني، لما صاحب ماركة لامبورجيني ادى لصاحب ماركة فراري كده الورقة وفيها التور هو بيهزم الحصان في ماركة فراري. فأعتقد ده التشبيه أو الفكرة اللي جاتت في دماغي بعد كمان انتصارنا في السوبر الأفريقي. أتمنى أخيرا أن شاء الله نادي الزمالك يتوج ببطولة السوبر المصري، بالإضافة طبعا إلى السوبر الأفريقي. أعتقد دي هتبقى البداية الأفضل منذ فترة طويلة، تديك دفعة معنوية كبيرة جدا في البطولة الأفريقية وفي البطولات المحلية. نادي الزمالك يقدر بالسكواد اللي موجود، بالجهاز الفني، بتدعيم الجمهور، بإذن الله نقدر نحقق بطولة السوبر المصري ونقدم أداء ومردود جيد جدا في لقاء بيراميدز وفي اللقاء النهائي سواء قدام النادي الأهلي أو قدام سيراميكا. سعدت جدا بالتواجد معكم، أتمنى بإذن الله تكون الحلقة عجبتكم، وفي انتظار تعليقات حضراتكم بخصوص سواء نقاط القوة والضعف للفرق، سواء تقييماتنا لفرص كل فرقة في تحقيق اللقب، سواء في اختيار ماركات السيارات اللي بتمثل الفرق من وجهة نظر حضراتكم. هنتابع إن شاء الله الكومنتات بتاعتكم. إلى أن نلقاكم في حلقات أخرى، دمتم ملوك. شكرا جزيلا.